يا الله شباب، اللهم صل على محمد وآل محمد. شبابنا الحلوين، طبعا صار 3 ايام، ما ادري يومين، ما صاعد الهن، وعذرونا تاخرت على بث وياكم بفيديو. فصعدت هسه لقيت هاي الشاده شباب وياهن، هاي الشاده وياهن، بس الطيور كلها خايفه. نشوفكم الطيور شباب، نشوفكم اللزم، نشوفكم الصيد، بس خليني الزم هذه الشاده وارجع لكم. هنا شباب نزلناها للسطح، راح اطببها للبرج. باع الطيور، هي هذه بالباب. طبعا اكل بداية وكاميرا بداية وصعدت هي على التيشيرت. طبعا حلوة، بس الطيور ما يخلني. خلي اروح لها هسه هنا بالشقة قبل، لان وقحة والطيور ما يخلني. شو اسوي لها قبل بالشقة؟ طبت للبر شباب، خلي الزمكم اياها. وقحة وقحة كلش. شادة حلوة رمانية، عيون بيض، حلو، حلوة هاي الشادة. خلي نشوف الطيور شباب وابقى وياكم بفيديو ثاني. اي شباب، اللهم صل على محمد وعلى محمد. دا يأذن شباب، فصعدت لقيت الطيور بقى شلون خايفة وتعبانة. عندي هذه وحدة لازم ابطنها، ما ادري ايش بيها. الطيور كلها تعبانة. هاي خابر منتهية، هذه الايرانية، هذه هاي منتهية، ما ادري ايش بيها، ما اعرف ايش بيها الطيور. شباب هاي قاعد تعرز، شو رجعت هاي الرمانية، شو بعدها رجعت تعرج 3 ايام ما صار، يجوز فيها شي والله ما ادري. هذه هسه الزمها قلبها. هذا البطل مالتنا شباب، هذا محسوب على الحمر شباب، شو تقولون؟ يعني شباب بني هنايا الطواير، يعني الطواير. هني الطواير شباب، كلنا طواير. هاي الطيارة اللي وصل مثبت الفيديو مالتها. نراك الزوج. شوفكم نفحل شباب. هذا فحل مقصوص، هذا مال حضرنا بني اللي جنين بالفكه. طيور حلوة كلها ما شاء الله. حقه طبعا اللي ما يعطيهن. ايش فيكم شباب؟ يعني ما شايف هيك الطير. من يعطي هيك طير يعني؟ يعني هسه زيد من الناس اذا يلزم هيك طير او هيك طير، هذا الرماني او الشذري هذا ما يعطوه، يعني طير حلو. سؤال من الناس باعوا، شوفوهن كلهن عازلين. طبعا هاي اللي زمها بالليل نحضر لها فحل. وين الفحل مالتها؟ هذا عيون سود. باعوهن، تعال امشي يمها، روح يمها. ذني راح يزوجن. هذه الطيرة همينة باكستانية، هذا فحلها موجود الهندي مالتي. هذيك المكعكلة هذه طبعا هاي راح اعطيها للولد شباب هذه، انما هذه ذاك الفحل، هذيك المكعكلة، هاي واحد الابيض فوق الابيض الصف الابيض اني طالعهن مالتهن ثلاثة. هاي السادة اعتقد اشكلها وعوفها وياها، ذيك بالاخير طلعها. ذلا رافد اليوم ياخذوهن باذن الله. هذا ما اعرف شنو هذا المصبغ، ذيك الطيرة هنا صفرة، هذا بصفر. هذا الحلو بلكي نزل في الطيرة عليه. ما زمان شباب العفو ما اشتري كلهن لازم. هذا ريشه مشروقه بديله، ذيك اللي زمها مشكوله. هاي مكعكله هنا، هاي كعكوله حلوه طيره باذنجانيه، ذيك رمانيه مكعكله. هذا الهندي شباب قدامكم، هذا الهندي عيون بيض. طبعا شباب والله يا مو شغل، انا ما عندي شيء، اقعد من الصبح اطارد وياهن زين، بس عندي شغل ما باقي لهن. هذا جواب ابيض البيضة هذه شباب، هاي مرجل يجوز حاطه رجلها ومأدية رجلها نياتها البيضة يو نايمة عليها، ماكو رجلها قاعد توجعها. هنا شباب اليوم يصعدن الخشب، لان يوم 20/11 مع 21/11 اليوم يصعد الخشب اللي اليوم هسه اصور لكم اياه، اشوف لكم اياه شلون خشب حلو عندي محاضرة. فادقه هنايا هاي الصفحة، والقادم افضل شباب ان شاء الله. خلوكم ويا الفيديو والله كريم. شباب خلينا نصيدها واجيكم. ليد طيرة شباب. طيرة.